السلام عليكم. أقدم لكم اليوم مرقة، وهي مرقة الفسنجون. طبعا مرقة الفسنجون يعني من مكوناتها الدجاج، وهم تنطبخ على اللحم، بس هي تطلع أطيب يعني بالدجاج حسب الرغبة. دجاجة واحدة، دجاجة ونص، حسب أفراد العائلة. بصلاية أنا قطعتها ناعم، بصلاية وسط. كوب بجوز أنا طحنته كلش ناعم، إذا عندش طاحونة أو إذا ما عندش طاحونة بالقفل من خل كلش ناعم أريده يصير. ربع كوب راشي، خاشوقتين زيت للحمس، حمس الدجاج طبعا، وفد ربع خاشوقة شاي ملح. يعني انا بس اريد املح بس الدجاجه، يعني هي المرقه راح تصير حلوه بعدين، حامضه حلوه، ما يحتاج لها ملح، بس شويه اسم ملح للدجاجه، يعني اسم. وبعدين دبس الرمان. طبعا بالعراق اكو حب ما يحب الرمان، حب الرمان نجيبه وننقعه وبعدين نعصره كلش اطيب يصير، بس هنا انا ما موجود فنستخدم هذا ما يحب الرمان، هم ينطيب، هم يطلع حامض حلو يعني. انا حاطه قدر على النار، حطيت هاي الخاشوقتين زيت مو اكثر، لان هاي المرقه كلش دسمه راح تصير. اولا نفسه هو الراشي يعني دهن، والدور لب الجوز هم دهن، فماكو داعي تخلين كميه كبيره من الدهن، تصير كلش دهينه المرقه. خليت الزيت على النار واخلي البصلايه احمسها حمس زين، يعني مو تاخذ لون بس تذبل، واخلي الدجاج فوقها. طبعا هي الحمس خاشوقة كوب كركم. هاي المرحلة اضيف الدجاج مع البصل، بس ذبل يعني ما صار بيه لون، اضيف الدجاج واحمسه ويا البصل. اظل احمس بيه الى ان ينحمس من كل الجهات. هسه اراويكم انا المواد شلون اضيفها، يعني ما راح اضيف كل المواد دفعة واحدة، راح اضيفها بالتدريج. تقريبا الدجاج مرور قد 10 دقائق، انحمس من كل جوانبه، انحمس من كل جوانبه. هسه ابدي اضيف ما يحب الرمان او عصير الرمان. هاي المرحله ابدي اضيف ما يحب الرمان. طبعا اكو ناس اول مره تسلق الدجاج وبعدين تخلي ماي الحب، ماكو داعي، راسا خلي ماي الرمان، لان هو ماي الرمان حامض يطبخه بسرعه، فماكو داعي تسلقيه وبعدين تخلي له ما يحب الرمان. رأسا خلي له ما يحب الرمان، هو يستوي وياه. هو طبعا ورا ما يكون هو سيغاطيه كله يستوي. بعد مرور تقريبا نص ساعة تقريبا الدجاج استوى، يعني تقريبا مستوي. اضيف له لب الجوز المطحون، واضيف له الراشي اللي هو الطحينة، خاف ما حد يعرف الراشي شنو، يعني احنا بالعراق نسميه راشي، بس لا يعني بدول العربية يسموه طحينة. اضيف الهياه والدور اهدره. اغطيه واهدره. هذا شكل مرقتنا النهائي، قدمته ويا تمن الزعفران وشويه زرش فوقها.